الجو حر وبنحب ناكل طول فصل الصيف ايس كريم، بس غالي قوي علينا. طب ما تيجي هاتي كيلو لبن وتعالى اقولك ازاي تاكلي ايس كريم وتاكلي ولادك ايس كريم طول فصل الصيف، بمكونات اقتصاديه وكمان تحفه. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. قبل اي حاجه نصلي على رسول في الكومنتات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كمان نقول الدعاء بتاعنا: لا اله الا الله العظيم الحليم، لا اله الا الله رب السماوات والارض، لا اله الا الله رب السماوات والارض ورب العرش العظيم. اللهم اصرف عن بيوتنا المرض والهموم والاحزان، ومن علينا بالسكينه والستر والامان يا ارحم الراحمين يا الله. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل النهارده ايس كريم اقتصادي، وحطي 100 خط تحت كلمه اقتصادي دي، ان شاء الله مقاديره كلها موجوده عندك في البيت. المقادير بتاعتي دي للكيلو الحليب، انا مضاعفه الكميه وعامله 2 كيلو حليب. عاوزه تعملي انت كيلو حليب تمام، عاوزه نص كيلو حليب تمام، لكن المقادير اللي انا هقولها دلوقتي مقادير لكل كيلو حليب. تمام؟ لكل كيلو حليب 3 معالق نشا، 3 معالق لبن بودره، كوبايه سكر، كوبايتين 2 كريم شانتيه. المقادير دي مقادير الكيلو الحليب. اول خطوه عندنا لبننا لازم يكون بارد. تمام كده؟ اللبن بارد، هننزل عليه بالثلاث معالق نشا، 3 معالق لبن بودره، كوبايتين السكر. دول مقادير الكيلو الحليب. والكريم شانتيه اركنيه على جنب دلوقتي، مش عايزينه في الوقت الحالي. تمام كده؟ هتمسكي المكونات دي كلها كده تقلبيها على البارد وترفعيها على النار. وطبعا زي اي حاجه فيها نشا لازم ايدينا تبقى فيها على طول على البوتاجاز، ما ينفعش نسيبها عشان ما تكتلش معانا وتكلكع. فاحنا هنفضل نقلب فيها كده على البوتاجاز لحد ما القوام يتقل. مجرد ما القوام بتاعنا يتقل بالشكل ده وتشوفي الفقاعات اللي طالعه على الوش دي كده تمام، اطفي عليها، سيبيها لما تبرد خالص ودخلها التلاجة لمده ساعه. بعد ما برد تماما دخلته التلاجة لمدة ساعتين وخرج بالشكل ده. كل اللي هعمله ان انا هنقل الخليط ده من الحلة دي لحلة تانية عشان المضرب ما يجرحش الحلة دي. كل اللي هتعمليه بعد ما تخرجيه من التلاجة هتضيفي عليه كوبايتين كريم شانتيه، ولازم يبقى خام. اساسي معانا في الوصفة ان الكريم شانتيه بتاعنا يبقى خام مفيش فيه سكر. هتنزلي كمان عليهم بكوباية لبن متلجة يكون فيها قطع تلج، لازم كوباية اللبن يبقى فيها قطع تلج. واضربي بقى الخليط ده كده على الاقل من 7 ل10 دقايق، مش اقل من كده. ده القوام اللي انا عايزاه. تمام؟ في مطة الايس كريم كده تحفة. دي كده عندك اساس الايس كريم. اي اطعمة انت حابة تضيفيها بقى حطيها. ده كده اساس الايس كريم معاكي سادة. هاتي بقى اي علب تلاجة عندك وصب فيها الخليط ده على قد الاطعمة اللي انت هتعمليها. انا هعمل فراولة ومانجا واناناس. تمام؟ كل اللي هتعمليه بالنسبة لأطعمة الفاكهة عموما، تجيبي الكبة بتاعتك وتنزلي بأي نوع فاكهة عندك بس يكون متلج. أهم حاجة الفاكهة بتاعتك تكون متلجة. تمام؟ انا هحط الفراوله متلجه في قلب الكبه، ولو لون الفراوله عندك حلو تمام، لونها مش احمر قوي زي بتاعتي كده هتضيفي لون طعام صحي احمر يعزز لك بس ايه لون الفراوله. وفرميها بقى في الكبه كده بيوريه. عايزه تسيبيها فيها قطع فراوله تمام، عايزه تفرميها بيوريه جامد برضو تمام. انا بحب الجرشه اللي هي يكون فيها قطع فاكهه. بعد ما تضربي الفراوله كويس جدا في الكبه هتنزلي بيها على خليط الايس كريم اللي انت صباه في العلبه وتقلبيه كويس جدا لحد ما خليط الايس كريم يختلط بخليط الفاكهه اللي انت عاملاه في الكبه. ونفس الطريقه دي هعمل بيها المانجا والاناناس او اي نوع فاكهه انت بتحبيه، بس اهم حاجه تكون متلجه. مجرد ما تخلطي الفراوله كويس جدا في الايس كريم بقى كده جاهز عندك ايس كريم فراوله على الفريزر على طول. نفس الطريقه اللي عملت بيها ايس كريم الفراوله هعمل بقى ايس كريم المانجا وايس كريم الاناناس. عملنا 3 نكهات ايس كريم فاكهه، فراوله ومانجا واناناس. تعالوا بقى نعمل بالشوكولاته. هتضيفي صوص الشوكولاته اللي احنا عملناه الاقتصادي مع بعض على اساس الايس كريم بتاعنا وقلبيه كويس. وبكده ايس كريم الشوكولاته جاهز معانا. لو عندك شوكولاته شيبس حطي على الوش، ما عندكيش هو كده تمام على الفريزر كده على طول. تاني نكهه معانا ايس كريم اللي بالكراميل. ده صوص الكراميل اللي انا برضو عملت معاكم الاقتصادي. هتضيفيه على الايس على اساس الايس كريم وتقلبيه كويس جدا، وبكده بقى معاكي ايس كريم بالكراميل. انا اديتك اساس الايس كريم وانت ابدعي بقى وحطي اي نكهه بتحبيها، ما تربطيش نفسك باللي انا عملته. اخر حاجه معانا بقى ايس كريم الفانيليا. هتضيفي الفانيليا للايس كريم بتاعنا وقلبيها كويس. وتعالي بقى نعمل شويه اشكال بايس كريم الفانيليا ده، الاطفال بتموت فيها.
هاتي بقى ايس كريم الفانيليا وحطيه في كيس حلواني، وتعالي نعمل ايس كريم اللي ولادنا بيحبوا يشتروه من بره. هنعمل ايه؟ الفكره الاولى، هاتي كوبايه القهوه الورقيه وقصيها 2، وخدي الجزء التحتاني افتحيه فتحه من الجنب ودخلي فيه الستيك وامليه للاخر بايس كريم الفانيليا. ما عندكيش الكوبايات دي، علبه الزبادي العاديه جدا افتحيها برده من الجنب زي ما انت شايفه كده، وحطي فيها الستيك وامليها للاخر بايس كريم الفانيليا. ما عندكيش لا ده ولا ده، كيس بسكوت عادي من الصغير ده وامليه للاخر وحطي الستيك في النص. تمام كده. بقى كده عندك 3 افكار للايس كريم. لو ما عندكيش الايس لولي تعمليه لولادك زي الفل ودخليه الفريزر بقى يقعد 3 4 ساعات كده لحد ما يجمد ويبقى حلو، وهنقدمه سوا مع بعض. ده كان بالنسبه لي تاني يوم، بس حبايب قلبي كانوا سهرانين بألف هنا على قلوبهم يا رب اكلوا منه. انا عملت معاكم 6 اطعمه مختلفه، فانيليا وشوكولاته، كراميل، مانجا، اناناس، فراوله. ما شاء الله ايس كريم اقتصادي جدا، كميه حلوه، كريمي جدا وطعمه تحفه. هيعجبكم ان شاء الله وهيعجب ولادكم. طبعا الصيف يعني ايس كريم، والايس كريم ما يحلاش الا في الصيف طبعا. عندك اي صوص حطيه، ما عندكيش هو كده طعمه تحفه. ده بقى ايس كريم الفانيليا، اختراع يا بنات. طلعنا منه اشكال ايس كريم اللي ولادنا بيحبوها من غير ايس لولو ومن غير اي حاجه، بمكونات بسيطه موجوده في بيتنا، سواء كان كيس البسكوت او كوبايه القهوه او كوبايه الزبادي. انا طلعت معظم الكميه، بس سبت معاكم من كل نوع واحد عشان اوريكم انها ازاي بتطلع بكل سهوله. طالعه ما شاء الله جميله، بتطلع معاكي بسهوله جدا، كريميه تحفه. وفي نفس الوقت ولادك هيفضلوا ياكلوا ايس كريم طول فصل الصيف تقريبا بكيلو حليب. هتطلعي كميه حلوه تكفيهم، واقتصادي وعلى قد الايد، وكمان حاجه نظيفه حلوه. كل اللي هتعمليه انك هتطلعي الحاجات دي من العلب بتاعتها، وهتجيبي شوكولاته خام سيحيها على حمام ميه، اي مكسرات عندك اجرشيها جرشه خفيفه وانزلي بقى في الشوكولاته، وانزلي بالايس كريم بتاعك ده في قلب الشوكولاته. هي الشوكولاته هتقفش معاكي بسرعه لان طبعا الايس كريم خارج من الفريزر، هيجمد معاكي بسرعه. ما شاء الله جميل جدا، هيعجب الولاد، حاجه تحفه. ما شاء الله ما شاء الله. عندك اي حاجه حطيها عليها، ما عندكيش الولاد ياكلوها كده بألف هنا على قلوبهم يا رب. ده بقى الايس كريم بتاعنا، حطينا كل الاستيكات في الشوكولاته اللي عليها مكسرات. كمان ما شاء الله الايس كريم ده كريمي جدا، تحفه. ما شاء الله جميل قوي، اقتصادي مليون في المية. عملنا كميه حلوه مش صغيره، وجميل يا بنات، طعمه تحفه. الستيك ده خطير بجد، هيعجبكم، يا ريت تجربوه. وما تنسوش قبل اي حاجه تصلوا على الرسول في الكومنتات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وتعملوا متابعه للصفحه وشير كتير عشان بناتنا الحلوه يوصل لها وصفات كتير.